نكملو. صافي كنعملو لا ديفيرونس ديال الكورب ديالنا f de x moins y en valeur absolue هي la valeur absolue ديال x carré moins a carré وصافي غنعملو primitive primitive ديال x carré هو 1 tiers x au cube و primitive ديال a carré هي a carré fois x حيتاش a carré une constante و منساوش بلي غنخليهم en valeur absolue وصافي غنحسبوهم في هاد لي بون غنحسبوهم في لا بون a غتكون هي a puissance 3 sur 3 moins a puissance 3 وفي لا بون 0 غيكون هادشي 0 دونك في لا بون a غيكون عندنا ملي غنحسبوها يعني a أس 3 ناقص a a أس 3 على 3 ناقص a أس 3 هي moins 2 tiers a puissance 3 و valeur absolue هي 2 tiers a puissance 3 ومنساوش ليميت تاع هادي ضروري تكتبوها معرفتش واش اسمها نورمالمون من هنا كنظن العام اللي فات كنا من هنا كنبداو اونتر بارونتيز فوا او ا معرفتش واش اسمها نبداوها من الاول حيت المهم بالنسبه للكوريكسيون لي كاينت صراحه انا ما فهمتش بالضبط شنو عملوا هما قالك غوترونشاو المساحه من هاد التاع كامل من هاد الغرض كامل ديال مساحة هذا كامل سبو ا فوا كاري نقصو من اسمح لي قطعتك آية كمل قلت لك لاغ ديال ديك المربع الكبير اللي فيه ا كاري فوا المهم ا فوا ا كاري ماشي مربع المهم ريكتونغل نقصنا منه لانتيغرال ديال اف ديال y ايكال اكس او كاري من 0 ل 1 باش عطانا ديك لابارتي اللي هي لابارتي اللي خصنا نحسبوا لها لاغ ديالها وصافي هي ا بيسونس 3 وهذه لانتيغرال ديالها هي 1 تيغ اكس او كيوب وصافي كطي نفس النتيجة مفهوم ما كانت شي سهيلة نضيف Deuxième question, quand le calcul à l'art du domaine limité par le coût représentatif des fonctions cos x et sinus x sur intervalle 0 puis sur 2. La représentation de cos x ou sinus x, حنا نخدموهم من 0 puis sur 2. من 0 puis sur 2 يعني هما عطاونا لي بون فهمتوا يعني أن لي بون عندنا هما 0 puis sur 2 وغنعملو valeur absolue ديال cos x moins sin x أو العكس المهم اون valeur absolue هذا واللاغ اللي خصنا نحسبو هي فين هي هادي كنت لازم نسأل نفسي هي هادي وهادي بس كانوا لا ديفيرونس اللي بيناتهم صافي وغنلاحظوا باللي المهم حنا عندنا فالور ابسولي ديال الطرح ديالو ياك ولكن غنلاحظوا باللي في 0 بي سور 4 هاد الانترفال عندنا كوسينوس اكس كبير على سينوس اكس
alors que من بي سور 4 من بي سور 2 عندنا سينوس اكس كبير من كوسينوس اكس، عليها غنقسمو الانترفال بالشرط طبعا، غنعملو الانتيغرال من 0 بي سور 4 ديال الفالور ابسولي اللي كتكون هنايا بوزيتيف باش كوس كبير من السين، يعني كوس موان السين دو اكس، ومن بي سور 4 من بي سور 2 غنعملو العكس باش عندنا السينوس فوق الكوسينوس، يعني انا الفالور ابسولي هي الموان، يعني هي سينوس اكس موان كوسينوس اكس دو اكس. صافي البريميتيف ديال كوسينوس هي سينوس، البريميتيف ديال موان سينوس هي الكوسينوس، هادي 0 بي سور 4، البريميتيف ديال سينوس هي موان كوس، البريميتيف ديال موان كوس هي موان سين، وصافي غنعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها. هي سينوس ديال بي سور 4 هو راسين دو 2 سور 2، كوسينوس ديال بي سور 4 هو تا هو راسين دو 2 سور 2، جمعتهم مع بعضهم يعني 2 فوا راسين دو 2 سور 2، من بعد موان سينوس ديال الزيرو عندنا هو 0 وكوسينوس ديال الزيرو هو 1 يعني موان 20. هنايا موان كوسينوس ديال بي سور 2، كوسينوس بي سور 2 هو 0، والسينوس ديال بي سور 2 هو 1 يعني موان سين هي موان 20. بالنسبة لبي سور 4 كوسينوس ديال بي سور 4 هي راسين دو 2 سور 2، والسينوس ديال بي سور 4 هي راسين دو 2 سور 2 موان راسين دو 2 سور 2 موان راسين دو 2 سور 2. هنا وصافي هي دو راسين دو 2 سور 2 حتى هي كنجمعوهم في دو راسين دو 2 موان 2 هو l'unité d'heure. بالنسبة لداك التصحيح اللي استردو لي أشرف البارح، la courbe représentative se coupe au point d'aptitude pi sur 4, donc on partage l'intervalle 0 pi sur 2 en 2. نعملو A كتساوي A1 plus A2. المهم نفس الفكرة هي، المهم أنا كان عندي الشرح وصافي، غير قسمو الانترفال نفس الشي، هادي كترجع بالموا وصافي نفس النتيجة. مفهوم؟ وي واحد السؤال خايلة، دابا أنا ملي يكون عندي واحد لا كيسيون ما شنقولك ما كنعرفش نحدد بالضبط ديك لاغ اللي كيطلبوه منا، بحال دابا لا كيسيون 2 أنا اللي ظنيت أنهم أيوا تقدر ترجع لي، اللي ظنيت أنهم طلبوا منا ديك لاغ اللي هو محدد من الكوس والسين ولكن هابط حتى ديك لاكس دي زابسيس، مازالتش غير ديك اللي ما بين الكوس والسين فهمتي. عليها خصك تعقل بعدا بلي ملي غنحسبو لاغ بين دو فونكسيون ديما خصك تعمل لهم لا ديفيرونس ديالهم، يعني دابا لاغ ديال الكوسينوس هنا هي هادشي كامل، ولاغ ديال السينوس هي هادشي كامل، اللي غتنقصهم من بعضهم غيبقاو لك غير هاد الطريفات اللي هنا. يعني فهمتك. يعني ديما خصك تعمل بدا رسم الشيما وعاد خصك تفكر باللي خصك تعمل لا ديفيرونس بين لي دو فونكسيون. فهمتك. شكرا بزاف. ماشي عندك هما اللي بين 0 و بي سور 2 الانترسكسيون. ايوا الانترسكسيون، ولكن هذيك واش الانترسكسيون ولا ناقصه من الانترسكسيون؟ لا الانترسكسيون هي هادي هي تنخدم مني ياك